ايه ده؟ دول ناشئين النادي الاهلي؟ هم دول ناشئين النادي الاهلي؟ يعني هم دولت الفريق اللي احنا، او اللعيبه اللي احنا كمان كام سنه هنحط املنا عليهم؟ هم دولت؟ يا نهار اسود، ايه ده بالشكل ده؟ بص كده حضرتك، كده انا هوريك حاجه كده. ايه ده؟ انت ليك ان تتخيل بقى ان دي التلاتة ديت اخطاء وفاول. انت اتخيل معايا لعيبه احنا كمان كام سنه هنحط املنا عليهم بالشكل ده. ايه ده؟ دول ناشئين؟ دول لعيبه كوره اصلا؟ هم دول لعيبه كوره؟ دول مش لعيبه كوره. واحد ولا بيعرف يباصي، ولا بيعرف يتمركز صح، ولا بيعرف حتى، مفيش خالص. هم زيرو كوره، هم زيرو كوره. ايه ده؟ بقى انت بتلاعب علي معلول مع دولت؟ هو دوت اللي بتكرمه لهم؟ يا نهار اسود، هو ده تكريمك ليه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت بتلاعب علي معلول مع دولت ازاي؟ دول ناشئين؟ دول لاعيبه نادي الاهلي؟ دول اللي احنا كام سنه هنقول احنا عندنا لاعيبه ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ سلام يا جماعه، سلام سلام.